هل فما حمله على النادي الافريقي صابر خليفة؟ والله انا اليوم معناها كي نشوف شنو قاعد صاير، معناها انا نقول فما حمله. معناها انا ما نحكيش، نحكي معناها في نحكي en général، معناها ما نقصدش فيكم انتم معناها بالذات، mais نحكيو بصفة عامه. انا بصفة عامة نحكي en général وكتحكيم. انا كي نحل معناها التلفزة باش تفرج على الكورة نسمعهم يحكيو كان على Club Africain ومليارات Club Africain. نسمعهم يحكيو الباهي للجمعيات الاخرين والخايب Club Africain. فما des émissions معناها ما عندهم حتى علاقة بالكره، نجم نسميهم كما كلام الناس، يحكيوا على مليارات Club Africain وجوارات. ناس نسمة نيوز يحكيوا على Club Africain ومليارات Club Africain وجوارات Club Africain. انا كي نشوف معناها هذا الكل، نشوف معناها اللي بيلانتي تزفرت لنا بيلانتي في القروان، على خاطر معناها بيلانتي تقولوا ça arrive، معناها البشر يغلط، صحيح ولا؟ مع arbitre نقولوا احنا غلط، نقعدوا احنا معناها نخلصوا معناها في الغلطة نتاع ال arbitre هذيك، احنا كجوارات معناها و décision اللي اتخذت اليوم. تحس اليوم انه فما توجه في التحكيم؟ انا décision نتاع اليوم اللي احنا معناها باش مانيش باش نحكيو، باش نرجعوا نحكيو من بعد باش. هذه معناها جات منا احنا الجوارات، معناها مش من المسؤولين، خاطر كيما قلت لك معناها كي نشوف انا برشا حاجات نولي نقول حتى لو كان ما ثماش مؤامره، mais نولي نقول فما مؤامره.